هذه قديمة ولا جديدة؟ هذه جديدة، عندها اليوم هذه، وهي رخت تو عندها شهر. اللي راك عملوهم سنين. شو هذه عملناه رخت لينا، فهمتوا اللي وريقلناه، وبعد زاد عاود رخت ضربه مرة اخرى، فهمتوا اللي هذه قلت لي ياجور. لا، هذه سقف واحد هي ياجور، ما الاخرى لوح. هذه خاطر شتا risque اقل حاجة خاطر شتا هذه ملوطه، فما بير ملوط، فما بير. اه، بير. فما بير، فما ماء. صبيناها مرتين وعاودنا سنة ثانية صبيناها، زاد رخت مرة اخرى. خطر دير. خطر والله، لا يقدر خير، قسما بالله شيء. شو هذه؟ لا، فما هذا الماجل، البير هذيك البير، هذا ماجل. البير هذا partagé ما بيناتنا الزوج. هذاك البير هذاك وهذا ماجل. هذا بير تتلقاه في دارنا من الشيره الاخرى. تابعين بعضهم هاي. هذا ماماتي وماماتها الله يرحمها، وقال لك كانوا يعديوا لبعضهم من البير، تضرب لها الطاسه تعدي لها لفاح. هذا حليته هنا، حليته جاي عبارة غير مبني جديد. مجهول. عنده قرون وزي فيه تو زي فيه الماء. وعندك هذه ثاني، شو ايش رايك السقيف؟ السقيف هذايا شو اقصد هذا الباب نتاع الواحد نتاع الدروج، هذا خاطر مسكر وين هذا، فهمتوا ولا؟ شفت السقيفه هذه كلها risque يعني قدر جات قطر يعني قدر الله، يعني اي واحد ينجم يخرج، ينجم قدر الله تطيح عليه، يعني يخطر. يا اخي كي يختار انت علاش، سامحني، علاش قاعد؟ والله ظروف تحكم يا صاحبي، ولا ظروف. الظروف ولا الموت زاد. عارفين يعني يا ربي سبحانه وتعالى، كي ذاك واحد كتبت له حاجة باش تصير يكذب عليك، اما ستر ربي وكا. تاع الفجر، تاع اليوم الصباح، كانت 2:30 تاع الصباح، وهذايا طاح 2022. هذايا شوف فما الطرف هذاك راهو شاد، راهو الاخر كله طايح راهو. السقف الكل طايح. كله طايح اللوت، كله طايح اللوت. طايح على الدالة الاخرى. طايح على الدالة الاخرى بالطبيعه. هذا هو اللي عامل الرزن اللي يخلي الدار هذه. صحيت، يرحم أبوك. اللي عليه هو اللي عامل الرزن على صحيت. اللي في اي وقت ينجم يطيح. تراب وحجر واحد. شوف انت الرزن هذاك يعني شد، يعني بنادم نتاع لوح، مش حديد، فهمت؟ يعني risque ولا risque. يعني في اي لحظة تطيح الدار. في اي لحظة تطيح. ما حاولتش؟ ما تنجمش. تتصل بالمسؤول. والله يصب اتصلنا ومشينا وعملنا وجرينا وتقطعنا، فهمتوا اللي وشيء ما فما حتى واحد، يعني مش يسمعك. اللي يجي يقول لك هذه جات نشوفوا. نفس الطريقة اللي طاح بها اللي عام 2017. صحيت. طاح بها هو. صحيت، يرحم ابوك، صحيت. و déjà جارتنا، جارنا يعني الشطر نتاع الحيط يطيح، مش يطيح عليهم هذيك. وشوف ونعطيك حاجة اخرى، الحيط في الشارع هذاك فينا خطر، نجم يطيح على العباد راه. هو déjà مادام قاعد يرزن donc خطر. risque، خطر. ودالة قديمة ذي باللوح معناها. ديما تعرف ايش عمرها هذه؟ هذه طاحت. اي، هذه تعرف عمرها، هذه عمرها تقريبا يجي 200 سنة راه، 200 سنة عمرها راه، قديمة قديمة هكاك ما ولا. تمشي عادي. 200 سنه. اجيال ورا اجيال هذه الناس. هو نسيبي. معناها كل مطره وانتم كل ما تصب كل ما تصب الشيء بالقوة تصير كارثه، ما واحد ذاك يديه على قلبه، فهمت ولا؟ حاضر انت اليوم الفجر كي تحضر؟ اي حاضر، البارح ما نخدمش انا بطبيعتي، اي حاضر اي. كيفاش كنت توصف لنا القوة نتاع الضربه؟ القوة الضربة يعني عبارة واحده، باش نحكي لك، ضربه نتاع حاجة عبارة واحدة قنبله، مش شبيك، يعني ضالة وحجر ولوح كي يطيح تعمل حاجة قوية برشا. خفت تكمل بقية الدار الكل؟ بالطبيعه risque، وبار حتى الواحد يخاف حتى على جارتي، فهمتوا لي؟ عندي في الحيط غاديك ثاني risque عليها هي، فهمتوا ولا؟ وعندنا ثاني risque ثاني على الشارع، على العباد. شفت في الشارع تنجم قدر الله العباد ذاك متعدي يطيح السقف، يطيح الحيط على العباد، ولا يقدر خير خويا. ندائك؟ ان شاء الله نداء، ان شاء الله خويا نداء للسيد رئيس الجمهوريه، ان شاء الله خويا يسمعنا، ان شاء الله خويا يرحم والدين، ان شاء الله خويا يشوف لنا حل في الحكاية هذه. ما غالب، انا عندي توا 3 سنين وانا نشكي وما لقيت حتى حل. عندي العرايض، عندي كل شيء، عندي تاع تدخل انقاذ الحمايه، مشيت المسؤولين الكل درتهم، ما لقيت معاهم حتى حل. شنو يقولوا لك؟ كي تمشي. قالوا لي انت انتم ملاكه، ما نجموا نعملوا معاكم حتى شيء. قلت له انا دار وراثاء، انا ما عنديش باش نصلح. كيفاش تعديت لك اختي ليلة الاثنين والثلاث اللي هي بلادنا شهدت تساقطات على غير العادة وامطار ما قويه؟ ما نرقدوش ليلة كامله، ما نرقدوش. اخرها اليوم الفجر طاح سقف. اليوم الفجر طاح سقف الفوقاني بتاع العلي. كيفاش معناها وانت عندك صغيرات معناها؟ لا غالب، ما عندي حتى حل. عندي ولدي معاق، إعاقة ذهنية، ما عندي حتى حل باش نخرج من الدار. في اي لحظة تنجم تطيح الدار الكل. شو عندي انت باش تعرف لي هي الدار في اي لحظة تنجم تطيح. اي انا شو نجم نعمل في الحالة هذه؟ ما عندي حتى حل. المسؤولين قال لك ما نجموا نعملوا لك حتى شيء. شنو حاولت؟ شنو حاولت انت؟ حاولت، عملت مطالب، مشيت للولايه، مشيت للمعتمديه، صيانة المدينه، المطالب الكل عندي. مشيت للشؤون الاجتماعية بما انه انت عندك ولدك عنده بطاقه؟ قال لك ولدك، راجلك عنده CNSS، احنا ما نجموا نعملوا حتى شيء. مادام هذا اختار اليوم، لا قدر الله تنجم تطيح في اي لحظه. اي انا شنو نحب، شنو نعمل؟ ما لقيت حتى حل، ما عندي حتى حل باش نعمله. اعمل نداء، شكون النداء تعمله؟ النداء رئيس جمهورية، ما ينجمش يتدخل مع السلطات المعنية. كي طاح السقف ولادك وين؟ راقدين. معناها الفجر. في الفجر. كيفاش سمعتها؟ كيفاش ما نعرفش انا الوضع الركزة خطير. هبط، اي ركزة، السقف طاح، وطاح قبل هذايا في 2022، وطاح لي تو عنده مدة عام ونص. طفل طلع للسطح باش يمد الكرة طاح. انا ما شفتوش كيفاش طاح، اما نقز من سقف لسقف. طاح توفى؟ لا، يده عملية. اليوم بتاريخ 21 جانفي 2026، اليوم في الفجر طاح سقف جزء من الدار معناها. انت اللي داخل فيها انت وقداش من صغير؟ زوز. زوز صغيرات. اللحظة ذيك حسيتش من الفجعة؟ قلت تكمل كلها؟ ما لقيت حتى حل. عندي بيت واحدة قعدنا فيها، شو عندي باش بيت نعمل؟ مرممة إلى حد ما معناه، رممتها أنت بوسائلك الخاصة. مهم. القاعة رخت لي، أنا اللي صلحت كل شيء وحدي بالإمكانيات بتاعي الخاصة، خاطر ما لقيت معاهم حتى حل. قلت لهم يجي نحيوا لي العلي ينقص عليا الرزن، قال لك ما نجموا نعملوا حتى شيء. نحيو علي العلي قالوا لك ليه معناها؟ أيوة، ينقص لي الرزن. ينقص الخطر كي تنحى إيه، العلي. قال لك احنا ما نجموش. هي مصنفة من الآثار هذه ولا؟ لا. علاش من هذا الكل؟ ما انا مش عارفه. انت كان جيت اليوم قادرة تعملها وحدك ما يقلقوكش معناها، ماكش مستحقه لتراخيص وحاجات معناها. لا، هي دار، دار. عزيزي هي. انا خاطر ما عنديش وين باش نسكن، خليو لي هما الدار، قعدت انا فيها. هي دار عزيزي وفيها وراثي. تصب شتاء تحس كل قطرة مطر تهبط تهدد لك حياتك انت وصغارك اليوم. ايه بالطبيعه، خاطر ما عندي حتى حل، يلزمني نرضى باللي انا عندها وين فيه. تمشي.